في محاضرتنا اليوم حنشتغل exercice على الشابتر 3 dérivation. On commence par les premiers exercices. بهذا l'exercice, l'exercice 1, on a une fonction f qui est définie par f de x qui est égal à 4x si x est plus petit ou égal à 0. Elle est égale à ax au carré plus bx plus c si x compris strictement entre 0 et 1. Et elle est égale à 3 moins 2x si x est plus grand ou égal à 1. بيسألني هون بيقول لي déterminer les constantes a, b et c pour que la fonction f soit dérivable en x égale à 0 et en x égale à 1. طبعا هلا في سؤال مخفي هون. أنا طبعا لتكون الفونكسيون f dérivable en x égale à 0 et en x égale à 1 في سؤال قبله إنه أنا لازم أدرس قبل الديريفابيليتي للf en x égale à 0 وقبل الديريفابيليتي للf en x égale à 1 لازم أدرس الكونتينيوتي للf en x égale à 0 et en x égale à 1. شوف tout d'abord شو هن الكونديسيون على A وال B وال C حتى يكون هيدا الفونكسيون continue en x égale à 0 et en x égale à 1. بيطلعوا معي الكونديسيون. برجع بعدين من بعد ما أدرس الكونتينيوتي للf en x égale à 0 et en x égale à 1 برجع بدرس الديريفابيليتي للf en x égale à 0 et en x égale à 1. بيطلع معي كونديسيون سبليمونتير على A وال B وال C. فبستخدم هودي الكونديسيون اللي طلعوا معي. كل هودي الكونديسيون اللي طلعوا معي لتكون ال f continue en x égale à 0 et en x égale à 1 ولتكون ال f dérivable en x égale à 0 et en x égale à 1. باخد هودي الكونديسيون بجيب منهم الفالير لل A والفالير لل B والفالير لل C. هلا بدي ادرس الكونتينيوتي تو دابور للاف اون اكس ايجال ا 0. هلا قبل ما ابلش بالحال بدي احكي هون بعض الشغلات بخصوص هيدا الفونكسيون اف اللي مكتوب بهذا الشكل. بنلاحظ هون انه الاف دي اكس ايجال ا 4 اكس سي اكس اصغر وبتساوي 0. هذا بيعني شو؟ لانه عندي اكس اصغر وبتساوي 0. لانه عندي هون اكس اصغر وبتساوي 0. هذا شو بيعني؟ هذا بيعني انه الاف اي كونتينيو ا غوش دي اكس ايجال ا 0. لما بيكون معي ايجال يعني الكونتينيوتي محسوم امرا من هيدي الجهه ا غوش دي 0. بما انه عندي اف دي اكس ايجال ا 4 اكس سي اكس اصغر وبتساوي 0 هذا بيعني انه اف الي كونتينيو ا غوش دي اكس ايجال ا 0. وكمان فيني اجيب الاف للزيرو شو بتساوي. الاف للزيرو بدي اجيبها من هاي. يعني انا هون لاجيب الاف للزيرو لازم اعوض هون اكس ايجال ا 0. فبيطلع معي الاف للزيرو égale à 0. إذا la fonction f est contenue à gauche de x égale à 0 وعندي الاف للزيرو بتساوي 0. Pour que la fonction f soit contenue en x égale à 0 بعد ناقصني الكونتينيوتي à droite de x égale à 0. لأنه ليكون الفونكسيون f contenue en x égale à 0 لازم يكون contenu à gauche de 0 et à droite de 0. ليكون الفونكسيون f contenue en x égale à 0 لازم ال f تكون contenue à gauche de x égale à 0 et à droite de x égale à 0. بس ما هو continue à gauche يعني بيبقى عندي شو؟ إنه لازم تكون ال f continue à droite. فإذا أنا عندي ال f للزيرو بتساوي 0 جبتها من هون وعندي f est continue à gauche de x égale à 0. فإذا pour que la fonction f soit contenue en x égale à 0 il faut que f soit contenue à droite de x égale à 0. شو يعني f est continue à droite de x égale à 0؟ يعني لازم يكون الليميت لل f de x lorsque x tend vers 0 plus اللي هي بتساوي الليميت لل ax au carré plus bx plus c لما ال x tend vers 0 plus لازم تكون بتساوي ال f للزيرو كي تيجال à 0. فبيطلع معي كونديسيون على a وال b وال c. بنشوف شو فينا كيف فينا نستخدمه. هلا خلصنا من الكونتينيوتي لل f en x égale à 0. بدي ارجع انتقل ادرس الكونتينيوتي لل f en x égale à 1. بطلع اذا وين في عندي ايجال. وين في عندي ايجال على 1. لاحظ انه ال f de x elle est égale à 3 moins 2x si x اكبر او بتساوي 1. طيب هيدا بيعني شو؟ مثل ما حكينا سابقا هون بالنسبه للزيرو. هيدا بيعني انه f est contenu à droite de x égale à 1. f est contenu à droite de x égale à 1. كتير عال. بما انه ال f est contenu à droite de x égale à 1 هل كمان فيني اجيب الفالور لل f en 1؟
يعني الاف للان شو بتساوي؟ وين بدي اعوض محل الاكس ان؟ بدي اعوض محل الاكس ان، اعوضها هون. فبيطلع معي انه الاف للان بتساوي 3 موان 2، يعني الاف للان بتساوي 1. اذا الاف للان بتساوي 1. فاذا الاف elle est contenue à droite de x égale à 1، وعندي الاف للان بتساوي 1. هل هذا الشيء بيكفي لاقول انه f est contenu en x égale à 1؟ لا. لتكون الاف contenu en x égale à 1 لازم يكون الاف contenu à gauche de x égale à 1 et contenu à droite de x égale à 1. بس ما هي contenu à droite. اذا شو بعد ناقصني حتى تكون الاف contenu en x égale à 1؟ بعد ناقصني انه هي تكون contenu à gauche de x égale à 1. شو يعني f لازم تكون contenu à gauche de x égale à 1؟ يعني لازم يكون الليميت lorsque x tend vers 1 moins lorsque x tend vers 1 moins لل f de x اللي هي بتساوي الليميت لل ax au carré plus bx plus c لما ال x tend vers 1 moins لازم تكون بتساوي ال f لل 1 qui est égal à 1. فبيطلع معي condition على ال a وال b وال c. فإذا لتكون ال f contenu en x égale à 0 et en x égale à 1 طلع معي condition على ال a وال b وال c. هلا هودي منهم يمكن كافيين لجيب ال A وال B وال C، لأنه هو طالب مني بدي أجيب ال A وال B وال C مش بس تكون ال F contenu en x égale à 0 et en x égale à 1، بده إياها de plus إنه هي تكون dérivable en x égale à 0 et en x égale à 1. هلا بنخلص من البروبلème de continuité نرجع نحكي على dérivabilité. انه امتين الاف est dérivable en x égale à 0، امتين الاف est dérivable en x égale à 1. حسب ما معي بحسب الاكسبرسيون اللي معي اياها هون، عندي الاف عندها اكسبرسيون à gauche de 0 وعندها une autre expression à droite de 0. يعني هيدا بيجبرني اقول ان تكون الاف est dérivable en x égale à 0 لازم يكون الليميت للاف دي x moins f de 0 على x moins 0 lorsque x tend vers 0 plus بتساوي الليميت lorsque x tend vers 0 moins للf دي x moins f de 0 على x moins 0. فبيطلع معي كونديسيون على A وال B وال C. كمان لأدرس الديريفابيليتي للf en x égale à 1 لأنه لا f عندها une expression à gauche de 1 و une autre expression à droite de 1. فإذا لتكون الاف dérivable en x égale à 1 لازم تكون dérivable à droite de 1 و à gauche de 1 ولازم تكون الدريفي à gauche بتساوي الدريفي à droite. يعني لازم يكون الليميت للf دي x moins f de 1 على x moins 1 lorsque x tend vers 1 plus بيساوي الليميت lorsque x tend vers 1 moins للf دي x moins f de 1 على x moins 1. وطبعا بيساوي النمبر فيني. إذا حكينا كتير شفهيا، خلينا نبلش هلا بالحل. فإذا بدي بلش أدرس الكونتينيتي للf en x égale à 0. pour que la fonction f عندي f بدي أدرس الكونتينيتي للf en x égale à 0. خلينا نرجع نكرر اللي حكيناه سابقا. عندي égal هون، هذا بيعني شو؟ إنه f est contenu à gauche de x égale à 0 والf للزيرو بتساوي 4 fois 0 est égal à 0. إذا f est contenu à gauche de x égale à 0 والf للزيرو بتساوي 0. هلا لتكون الاف est contenu en x égale à 0 بعد ناقصها شو؟ بعد ناقصها الكونتينيتي à droite de x égale à 0. إذا pour que la fonction f soit contenue en x égale à 0 il faut que f soit contenue à droite de x égale à 0. لأنه لتكون الاف contenue en x égale à 0 لازم تكون contenue à droite et à gauche de x égale à 0. هلا هي contenue à gauche حسب ما معي هون par hypothèse. فإذا continuité à gauche لوحدها ما بتكفي. إذا لتكون الاف كونتينيو en x égale à 0 لازم كمان تكون الاف كونتينيو à droite de x égale à 0. طيب لتكون الاف كونتينيو à droite de x égale à 0 شو الشرط اللي المفروض اكتبه هلا؟ شو الكونديسيون اللي لازم احطها هلا؟ انه لازم يكون الليميت للاف دي x lorsque x tend vers 0 plus لازم يكون الليميت lorsque x tend vers 0 plus للاف دي x بتساوي f للزيرو يلي معي اياها شو بتساوي؟ بتساوي 0. طيب خلينا نترجم هيدي الكونديسيون اللي حطيتها pour assurer la continuité للf à droite de x égale à 0 نترجمها ككونديسيون على A وال B وال C. فإذا بدي أجيب الليميت للf دي x lorsque x tend vers 0 plus بدي أقول إنه إجباري لازم يكون égal à 0.
إذا الليميت للاف دي اكس لوrsك اكس تون فير 0 بلس بدي اطلع اي اكسبرسيون من هون 3 بدي اخذ. انا عم جيب الليميت لوrsك اكس تون فير 0 بلس، يعني عم جيب الليميت لوrsك اكس تون فير 0 بلس للاف دي اكس، يعني بده يكون بيساوي الليميت للA اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. طبعا لوrsك اكس تون فير 0 بلس كي تيجال على سي، ما عندي فورم انديترميني ولا اي شيء، دغري بيطلع معي هذا الليميت تيجال على سي. جبنا الليميت للاف دي اكس لوrsك اكس تون فير 0 بلس طلع معي تيجال على سي. Donc, pour que la fonction f soit contenue à droite de x égale à 0, il faut que cette limite qu'on a trouvée soit égale à 0. يعني بيطلع معي انه c est égal à 0. طبعا انا عم بشتغل ولازم اكون حاطط قدامي ورقه وقلم واقعد اكتب. لازم اكتب الاف دي اكس اللي معي اياه هون على جنب مشان ضلني متابع لبعدين شو عم بيصير معي. اكتب الاف دي اكس بتساوي 4 اكس اذا اكس اصغر بتساوي 0 بتساوي a اكس كاري بلس b اكس بلس c إذا x بين الزيرو والآن، وبتساوي 3 موان دو x إذا x أكبر أو بتساوي آن. وسجل على جنب إنه طلع معي الفالور للسي إيجال على زيرو مشان نتابع ونضلنا متذكرين شو طلع معي كريزلتا ونستثمرهم دغري. فإذا خلصنا من الكونتينيوتي للf en x égale à 0، فإذا pour que la fonction f soit contenue en x égale à 0 لتكون ال f contenue en x égale à 0 طلع معي إنه c بتساوي 0 لحد هلا. طلع معي إنه c تيجال على 0، بس أنا بدي أجيب ال a وال b وال c. هلا بيجي بدنا ننطلق للكونتينيوتي لل f en x égale à 1. نرجع بنكرر الشيء اللي حكيناه سابقا. وين في ايجال؟ في ايجال هون. فإذا ال f est continu à droite de x égale à 1 وال f للآن بتساوي 3 moins 2 qui est égal à 1. فإذا f est continu à droite de x égale à 1 وعندي ال f للآن بتساوي 1. هل هذا الشيء كافي لتكون الفونكسيون f est continue en x égale à 1؟ لا. لتكون ال f continue en x égale à 1 لازم تكون ال f continue à droite de x égale à 1 et à gauche de x égale à 1. فإذا بعد في شيء ناقص pour assurer أو فإذا pour assurer la continuité لل f en x égale à 1. فإذا pour que la fonction f soit contenue en x égale à 1 il faut que la fonction f soit contenue de plus à gauche de x égale à 1. طيب هذه الكونديسيون لتكون ال f continue à gauche de x égale à 1 كيف بترجمها كليميت؟ بيجي بقول انه لازم يكون الليميت لل f دي x لوrsك x tend vers 1 moins لل f دي x بتساوي ال f لل 1 اللي هي بتساوي 1. هذه الكونديسيون اللي بدنا نفرضها على الفونكسيون f لتكون الفونكسيون f continue à gauche de x égale à 1 لتكون الفونكسيون f est continue en x égale à 1. بدي ترجمها ككونديسيون على ال a وال b والسي، بس السي معي السي معي ما انسى انه طلع معي السي ايجال على 0. فاذا بنجيب هلا الليميت لوrsك x tend vers 1 moins. هيدا الليميت بس هجيبه بدي اقول انه اجباري لازم يكون بيساوي 1 pour que la fonction f soit contenue en x égale à 1. جيب الليميت لل f دي x لوrsك x tend vers 1 moins. بدي اشوف اي وحده من هون ثلاثه بدي اجيب لها الليميت. انا عم بشتغل على 1 moins يعني عم بشتغل هون. فإذا بيطلع الليميت لل f دي x لوrsك x tend vers 1 moins بيساوي الليميت لل ax au carré plus bx plus c. ما كتبت plus c لأنه معي الفالور للسي إيجال على 0. فإذا الليميت هون ما عندي فورم انديترميني ولا أي شيء، بعوض محل ال x 1 بيطلع معي إنه هذا الليميت بيساوي a plus b. هذا الليميت اللي جبناه لازم يكون بيساوي f لل 1 كي إيجال a 1، فبيطلع معي كونديسيون على ال a وال b إنه لازم يكون ال a plus b إيجال a 1. فبسجل عندي على الورقة إنه طلع معي كونديسيون على ال a وال b إنه لازم تكون ال a plus b بتساوي 1 عشان ضلني متذكر دون لا سويت شو في معي كوم انفورماسيون. هلا بنتقل لبعدين لأدرس. فإذا لتكون ال f continue en x égale à 0 لتكون ال f continue en x égale à 1 pour assurer la continuité لل f en x égale à 0 et en x égale à 1 لازم تكون c égale à 0 ولازم يكون عندي a plus b est égal à 1. طبعا هودي الكونديسيون منهم كافيين لجيب ال a وال b. هلا بدي انطلق. هو طالب مني يجيب ال a وال b وال c حتى يكون الفونكسيون f est dérivable en x égale à 0 et en x égale à 1. هلا لما بدي ادرس الديريفابيليتي لل f en x égale à 0 بده يطلع معي اوتر كونديسيون، ولما بدي ادرس الديريفابيليتي لل f en x égale à 1 ممكن يطلع معي اوتر كونديسيون ممكن لا.
بس بده يطلع معي كونديسيون زياده لما بدي ادرس الديريفابيليتي للاف اون اكس ايجال ا 0 اي اون اكس ايجال ا 1 ليطلع معي الا والبي. يعني بعد بدي اون دوزيام مبدئيا، يعني مبدئيا بعد بدي اون دوزيام كونديسيون على الA والB حتى يطلع معي الفالور للA والB. فإذا هيدي بدي اكتبها عندي على الورقة قدامي لأضلني متذكر شو هي الإكسبرسيون تاعت ال f dx. بور x أصغر من 0، بور x بين 0 وال A، بور x أكبر من A، وبدي اكتب إنه C est égal à 0 وعندي ال A plus B est égal à 1. هلا بدي on va commencer à étudier la dérivabilité لل f en x égale à 0 حسب الإكسبرسيون تاعت ال f اللي معي إياها. أنا معي الأف وبعرفها إنه بتساوي اون إكسبرسيون لما الإكس أصغر من 0، وبتساوي اون أوتر إكسبرسيون لما الإكس أكبر من 0. فإذا هون لأدرس الديريفابيليتي للأف أون إكس إيجال 0 لتكون الأف ديريفابل أون إكس إيجال 0 لازم تكون الأف ديريفابل à droite de 0 à gauche de 0 لازم تكون الديريفي à gauche بتساوي الديريفي à droite. لازم يكون ديريفابل à gauche de 0، لازم يكون ديريفابل à droite de 0، ولازم يكون الديريفي à gauche بتساوي الديريفي à droite. يعني هذا اللي بدي اللي عم بحكيه كيف بيترجم كلمات انه لتكون الاف ديريفابل اون اكس ايجال à 0 لازم تكون هيدا الليميت موجود. الليميت للاف دي اكس موان اف دي 0 على اكس موان 0 لوس اكس تنفر 0 بلس، لازم يكون هيدا الليميت موجود. والليميت للاف دي اكس موان اف دي 0 على اكس موان 0 لوس اكس تنفر 0 موان، هيدا الليميت لازم يكون موجود، يعني يقال على النمبر فيني. ولازم هول الاثنين ليميت يكونوا بيساووا بعض. اذا هيدا الليميت موجود وهيدا الليميت موجود وبيساووا بعض بتكون الاف ديريفابل اون اكس ايجال à 0. Commençons par chercher la première limite. Limite lorsque x tend vers 0 plus للاف دي اكس moins f دي 0 على x بتساوي. هلا الاف دي 0 معي اياها، انا بعرف بعدني مسجلها قدامي على الورقه هون، بعرف انه الاف دي 0 بتساوي 0. الاف دي اكس بدي اعوضها، بدي اعرف اي اكسبرسيون بدي احط محل الاف دي اكس. وانا عم بشتغل على الزيرو بلس، يعني عم بشتغل بين الزيرو والان. يعني الاف دي اكس بهذه الحاله بتكون بتساوي a اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي مو اف دي 0 اللي هي 0، بس بلس سي ما بحطها لانه السي معي ايجال على 0. فاذا محل الاف دي اكس بدي اعوض a اكس او كاري بلس بي اكس، محل الاف للزيرو بدي اعوض 0، فبيطلع معنا هيدا الليميت اللي ايجال a لليميت لوس اكس تنفر 0 بلس للA اكس او كاري بلس بي اكس على اكس. هلا هون عندي انفورم انديترميني 0 على 0، بس مبين انه ما في اي مشكله هون، دغري بياخذ اكس اون فاكتور وجي سمبليفي بار اكس، او دغري بكتبها هي ا اكس بلس بي على السريع. فاذا بيطلع معي انه هذا الليميت بيساوي الليميت للA اكس بلس بي لما الاكس تنفر 0 بلس. فاذا الليميت للA اكس بلس بي من بعد ما عملنا سمبليفيكاسيون بار اكس وبطل عندي فورم انديترميني، فيني اعوض محل الاكس 0، فبيطلع هذا الليميت ايجال ا بي. طيب هذا شو بيعني؟ الليميت للاف دي اكس moins اف دي 0 على اكس lorsque x tend vers 0 plus existe est égal à b. هيدا بيعني اذا بدي اكتب هلا الجمله هون، بل هيدا بيعني انه f est dérivable à droite de 0، عندي f prime à droite de 0 بتساوي b. فاذا f est dérivable à droite de x égale à 0 و f prime plus en 0 est égal à b. طيب هلا شو لازم نجيب هلا الليميت lorsque x tend vers 0 moins لهيدا الرابور. اذا جبته طلع معي على النمبر فيني، فبطلع بالكونكلوزيون انه لتكون الاف ديريفابل اون اكس ايجال 0 هذا الليميت اللي جبته تحت لازم احطه ايجال ا بي، فبيطلع معي مبدئيا الفالور للبي، بنكون جبنا البي. فاذا اون شيرش لا ليميت للاف دي اكس مو اف دي 0 على اكس لوس اكس تنفر 0 موا. بدي اشوف هلا انا اكيد بعرف الاف للزيرو هي 0، بس الاف دي اكس بدي اشوفها لما الاكس اصغر من 0، يعني اكس تنفر 0 موا. بدي اشوف الاكسبرسيون للاف دي اكس لما اكس اصغر من 0، وانا بعرف انه الاف دي اكس لما اكس اصغر من 0 هي بتساوي 4 اكس. اذا هون بعوض 4 اكس هون 0، فبيطلع الليميت لوrsque اكس تنفر 0 موا لهيدا الرابور بيساوي الليميت لل 4 اكس على اكس، يعني استيقال الليميت لل 4 كي يتيقال على 4. شو بيعني هيدا؟ انه الليميت للاف دي اكس موا اف دي 0 على اكس lorsque اكس تنفر 0 موا اكزيست ايت ايجال 4. اذا بدي اترجمها بجمله لازم اقول هلا
إنه هيدا بيعني إنه f est contenu à gauche de x égale à 0 والديريفي à gauche de x égale à 0 للفونكسيون f بتساوي الليميت اللي طلع معي qui est égal à 4. إذا donc f est dérivable à gauche de x égale à 0 عندي f prime à gauche de 0 est égal à 4. f prime moins en 0 est égal à 4. إذا la fonction f est dérivable à droite de x égale à 0 والدérivée à droite de 0 بتساوي b. Fonction f est dérivable à gauche de x égale à 0 والدérivée à gauche de 0 للفونكسيون f بتساوي 4. طيب امتى بيكون الفونكسيون f est dérivable en 0؟ لما بتكون الديريفي à gauche بتساوي الديريفي à droite، يعني لما البي est égal à 4. إذا البي est égal à 4 فإذا بيطلع هيدا بيساوي هاي، فإذا بتكون ال f est dérivable en 0 والديريفي en 0 بتساوي 4. إذا en conclusion f est dérivable en x égale à 0 وال f prime ل 0 بتساوي 4 إذا b est égal à 4. هلا طلع معي الفالور للبي، خلصت b est égal à 4 وبرجع للكونديسيون اللي معي اياها سابقا على a والبي انه a plus b est égal à 4. ما انا معي سابقا انه a plus b est égal à 4 وعندي البي est égal à 4، دونك بنعوض البي بقيمتها بيطلع معي a est égal à moins 3. فاذا طلع معنا فينالمون الA بتساوي moins 3 والبي est égal à 4 والسي est égal à quoi؟ والسي est égal à 0. هل فينا نقول انه خلصنا جبنا الفالور للA والفالور للبي والفالور للسي؟ ما بنكون جاوبنا على السؤال مثل ما لازم، لأنه هو طالب مني ال A وال B وال C pour que la fonction f soit dérivable en x égale à 0, e en x égale à 1. يعني il reste à vérifier quoi? Que pour les valeurs qu'on a trouvées pour A ou B ou C لازم اتحقق، لازم أعمل vérification إنه هيدا الفونكسيون est dérivable en x égale à 1. إذا مش الحال بنقول خلص on a trouvé la solution. إذا ما مش الحال، يعني إذا كانت ال f منا dérivable en x égale à 1 شو بيجي بقول؟ pas de solution. On ne peut pas trouver A, B et C pour que la fonction f soit dérivable en x égale à 0 et en x égale à 1. إذا لتكون ال f est dérivable en x égale à 1 لحسب الإكسبرسيون تاعت ال f اللي معي إياها، ال f بتساوي شيء لما ال x أصغر من 1 وبتساوي شيء تاني لما ال x أكبر ستريكتومون من 1 أو أكبر أو بتساوي 1. يعني هيدا بيجبرني إنه أدرس الديريفابيلتي لل f en x égale à 1 جيب الليميت لمين؟ جيب الليميت lorsque x tend vers 1 plus والليميت lorsque x tend vers 1 moins لمين؟ للf دي x moins f دي 1 على x moins 1. لازم نجيب هول الاثنين ليميت à gauche دي 1 و à droite دي 1 وشوفهم إذا موجودين وإذا بيساووا بعض. فإذا بدي أشوف هلا أعمل فيريفيكاسيون إنه ال f est bien dérivable en x égale à 1. فإذا لتكون ال f est dérivable en x égale à 1 لازم يكون الليميت lorsque x tend vers 1 plus للرابور لل f دي x moins f دي 1 على x moins 1 وجيب الليميت lorsque x tend vers 1 moins لل f دي x moins f دي 1 على x moins 1. إذا هول الاثنين ليميت موجودين وبيساووا بعض، إذا هيدا الليميت موجود وإذا هيدا الليميت موجود وبيساووا بعض بيكون ال f est dérivable en x égale à 1. إذا هيدا موجود وهيدا موجود وما بيساووا بعض، إذا هيدا موجود وهيدا موجود وما بيساووا بعض بنقول f n'est pas dérivable en x égale à 1. بنبلش نجيب الليميت lorsque x tend vers 1 plus لل f دي x moins f دي 1 على x moins 1. بعوض محل ال f دي x قيمتها لما ال x أكبر من 1. طيب لما ال f دي x أكبر من 1 أنا بعرف حسب ما كاتب قدامي هون على الورقة إنه ال f دي x لما ال x أكبر من 1 هي بتساوي 3 moins 2x، وبعرف إنه ال f زائد 1 بتساوي 1. طب عوض كل شيء بقيمته. عوضت محل ال f دي x 3 moins 2x وعوضت محل ال f لل 1 ب 1. هلا عندي هون 3 moins 1 يعني عندي 2، يعني صار عندي 2 moins 2x. يا باخذ ال 2 اون فاكتور او باخذ لي moins 2 اون فاكتور. اذا باخذ ال 2 اون فاكتور حيطلع معي 1 moins x وتحت عندي x moins 1. بيمشي الحال، بس بدي انتبه انه اللي فوق هو الاوبوزي للي تحت، يعني عندي moins زياده. او باخذ لي moins 2 اون فاكتور بيطلع معي ساعتها x moins 1. فاذا هيدا طبعا هو يونيفورم انديترميني. دائما لما بنكون عم ندرس الديريفابيلتي على طول بيطلع معي يونيفورم انديترميني. فاذا هلا عندي x moins 1 وعندي x moins 1 بيتكنسلوا، فاذا بيطلع بالليميت هو بيطلع بيساوي الليميت للموان 2 والليميت للموان 2 لوrsque x tend vers 1 plus هو موان 2. طب هيدي كيف بدي ترجمها؟ هيدي
انا عم بدرس الديريفابيليتي، بجيب الليميت لورسك اكس تون فير ان بلس وبجيب الليميت لورسك اكس تون فير ان موان. جبت الليميت لورسك اكس تون فير ان بلس طلع معي بيساوي موان 2. دونك لا فونكسيون اف est dérivable à droite de x égale à 1 والديريفي à droite de x égale à 1 est égal à moins 2. هلا بدي كمل وبدي اعرف شو متامل يطلع معي. لازم هلا برهن انه الاف بريم موان للان اكزيست بتساوي موان 2، ساعتها بيكون الاف ديريفابل اون اكس ايجال ا 1. اذا لا، اذا جبت الاف بريم موان اون 1 وما طلعت بتساوي موان 2، بنقول اف ني با ديريفابل اون اكس ايجال ا 1. بدي اجيب الليميت للاف دي اكس لو اكس تون فير ا موان للاف دي اكس موان اف دي 1 على اكس موان 1 كي تيجال اكوال ليميت. هلا لورسك اكس تون فير ان موان يعني اكس اصغر من ان، بتطلع بالاكسبرسيون تاعت الاف دي اكس اللي هي موجوده قدامي. لما الاكس اصغر من ان بتكون الاف دي اكس بتساوي ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. هي هون المفروض اكتب انا ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، بس ما الا معي اياها بتساوي موان 3، يعني حطيت موان 3 اكس او كاري، والبي معي اياها ايجال ا 4 يعني حطيت بلس 4 اكس، والسي هي 0 ما حطيت شيء. موان اف دي ان يعني موان زان. هلا عندي انفورم اند ديترميني، يا ريت اللي فوق فيني اعمل له فاكتوريزاسيون ويطلع معي فوق كمان اكس موان زان، ساعتها ببطل عندي فورم اند ديترميني. هلا نحن بنعرف انه اذا عندي انا ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، اذا عندي ان بينوم بشكل عام ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، واذا طلع جمع الكوفيسيون زيرو، يعني طلع معي ا بلس بي بلس سي ايجال زيرو، هذا بيعني انه في عندي دو راسين. اول واحد هو اكس بريم بيساوي 1، ثاني واحد بيساوي، تاني واحد اللي هو اكس سكوند بيساوي سي سور ا. سي سور ا يعني موان زان على موان 3 يعني انتيير. إذا عندي اون راسين اللي هو 1 وعندي اون اوتر راسين اللي هو انتيير، عندي اكس بريم بتساوي 1 وعندي اكس سكوند بتساوي انتيير، يعني هيدا فيني اعمل له فاكتوريزاسيون. البينوم اذا بعرف له الراسين اكس بريم والاكس سكوند، يعني هيدا البينوم اللي هو ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي بده ينكتب ا مضروبه باكس مو اكس بريم مضروبه باكس مو اكس سكوند، يعني بيساوي يلي هي موان 3. اذا عندي هون اول شيء موان 3 يلي هي الا مضروبه باكس مو اكس بريم يلي هي اكس موان زان مضروبه باكس مو اكس سكوند يلي هي اكس موان تير. اذا هذا اللي كتبته، عملت فاكتوريزاسيون للي فوق. هلا صار فيني اعمل سمبليفيكاسيون باكس موان زان، برجع بعوض محل الاكس بيطلع معي الليميت اتيجال على موان 2. هيدي اذا بدي ترجمها بجمله شو بتعني هيدي؟ انه الليميت بيساوي موان 2، هذا بيعني انه f est dérivable à gauche de x égale à 1 و f prime moins en 1 est égal à moins 2. فإذا جبنا الدريفي à droite وجبنا الدريفي à gauche للf en 1، طلع معي إنه هو اثنين دريفي بيساووا بعض. comme conclusion شو فينا نستنتج؟ لأنه الدريفي à droite والدريفي à gauche للf en 1 existent واثنيناتهم سوا بيساووا moins 2، بنطلع بهاي الكونكلوزيون إنه f est dérivable en x égale à 1 والf prime لل1 بتساوي moins 2. هلا عندي ان دوزيام اكزرسيس. هلا الاكزرسيس 2 كمان بيشبه شوي الاكزرسيس 1، والاكزرسيس 3 نفس القصه والحكايه. يعني انا من هودي الاكزرسيسات الثلاثه مثل بعض تقريبا، لنفهم الفكره عم نعيد ونكرر عم نعيد ونكرر. هلا هون بدي بهالاكزرسيس 2 عندي اف دي اكس كي ايجال ا اكس بلس بي، بدي اكتبهم قدامي على الورقه لانه بدي امشي لبعدين وبدي انتقل لصفحه ثانيه ما حيبينوا هودي قدامي، فمشان هيك بكتبهم هلا دغري قدامي على الورقه. فاذا الاف دي اكس ايجال ا اكس بلس بي، سي اكس اصغر بتساوي 0 وبتساوي سي اكس او كاري بلس دي اكس سي اكس اكبر ستريكتومون من 0 واصغر من اصغر وبتساوي والإتيجال à 1 moins 1 sur x سي x أكبر strictement من A. هلا هون في عندي بارامتر اللي هن ال A وال B وال C وال D. طالب مني déterminer les constantes A, B, C et D pour que la fonction f soit dérivable en x égale à 0 et en x égale à 1. en x égale à 1. هلا ما حاحكي كثير بهذا الاكزرسيس مثل ما حكيت بالاكزرسيس اللي قبله لأنه بيصير في إعادة وتكرار. بدي ادرس الكونتينيتي للاف اون اكس ايجال 0، ارجع ادرس الكونتينيتي للاف اون اكس ايجال 1،
بيطلع معي كونديسيون على الA والB والC والD، بحطهم قدام عيني وبحتفظ فيهم لأرجع كمل بعدين. برجع بشوف انه لتكون الاف ديريفابل en x égale à 0 et en x égale à 1 بيطلع معي اوتر كونديسيون سيبليمونتير، بنجمع هول الكونديسيون مع بعضهم البعض، فبيطلع معي انه شو لازم تكون بتساوي الA والB والC والD حتى يكون هيدا الفونكسيون f est dérivable en x égale à 0 et en x égale à 1. دائما انا عم بشتغل في هون عندي ملاحظة مهمة، انا عم بشتغل كل ما طلع معي شيء جديد بالنسبة للA والB والC والD بستثمره دغري، يعني دغري بصير فيني استخدمه. اوكي طيب، اذا بدي ادرس هلا الكونتينيتي للاف اون اكس ايجال على 0. وين في عندي ايجال؟ عندي ايجال على غوش، فاذا اف اي كونتينيو على غوش دي اكس ايجال على 0 والاف للزيرو بتساوي ب. اف اي كونتينيو على غوش دي اكس ايجال على 0 والاف للزيرو بتساوي ب. Pour que la fonction f soit contenue en x égale à 0, il faut que la fonction f soit contenue à droite de 0. يعني c'est-à-dire الليميت lorsque x tend vers 0 plus للf دي x اللي هي بتساوي الليميت لهاي، لازم تكون هيدا الليميت اللي حجيبه لازم يكون بيساوي الاف للزيرو كي تيجال ا بي، فبيطلع معي الفالور للبي. نفس الشيء بالنسبه للان. هلا برجع بحكي بس وصل للان. اذا اف اي كونتينيو ا غوش دي اكس ايجال ا 0 والاف للزيرو بتساوي بي، بعوض هون بهيدي الاكسبرسيون، بعوض محل الزيرو بي لانه عندي ايجال هون، بعوض محل الاكس زيرو فبيطلع معي انه الاف للزيرو بتساوي بي. بعوض الاكس ايجال ا 0 هون مش هون، لانه وين في ايجال هون. إذا الاف للزيرو بتساوي ب، وهون عندي égalité, donc la fonction f est contenue à gauche de x égale à 0. Pour que la fonction f soit contenue en x égale à 0, بعد ناقص الcontinuité à droite. Pour que la fonction f soit contenue en x égale à 0, il faut que f soit contenue à droite de x égale à 0. ولازم هيدي الكونديسيون ترجمها كليميت. أنا عم أقول لازم يكون ال f est contenue à droite de x égale à 0. هيدا بيعني شو؟ إنه لازم يكون الليميت لل f de x lorsque x tend vers 0 plus est égal à f للزيرو يلي معي اياها بتساوي ب. إذا الاف لتكون كونتينيو à droite de x égale à 0 لازم يكون الليميت للاف دي x lorsque x tend vers 0 plus est égal à b. طيب خلينا نترجمها هيدي الليميت كيف تترجم؟ يعني لازم اجيب هذا الليميت وحطه ايجال ا بي، بيطلع معي مبدئيا الفالور للبي او شيء ثاني هلا بنشوف. فاذا الليميت للاف دي x lorsque x tend vers 0 plus بدي اجيبه، بدي اقول انه لازم يكون بيساوي ب. انا عم بجيب الليميت للاف دي اكس لوسك اكس تون فير 0 بلس، يعني بدي اجيب الليميت للسي اكس او كاري بلس دي اكس. اذا هي الليميت لوسك اكس تون فير 0 بلس للسي اكس او كاري بلس دي اكس كي ايجال على 0، لانه ما عندي فورم عندي ترمينال دغري بعوض الاكس بقيمتها 0. يعني هلا طلع معي كونديسيون انه لازم تكون البي ايجال على 0. اذا دونك الفو كي بي ايجال على 0. حسجل عندي على قدامي هون على الورقه انه بي ايجال على 0 لانه بدي استثمرها دغري، بدي استخدمها دون لا سويت بكمالة هيدا الاكزرسيس. هلا خلصنا. فاذا لتكون الاف اي كونتينيو اون اكس ايجال على 0، لتكون الاف اي كونتينيو اون اكس ايجال على 0 لازم تكون البي ايجال على 0. هلا شو بنجي بنعمل؟ بدي اشوف شو في عندي كونديسيون سيبليمونتير لاضمن الكونتينيتي pour s'assurer que la fonction f soit contenue en x égale à 1. طيب خلينا نرجع نطلع بالنسبه للان. عندي أظهره بتساوي 1 هون، معناتها ال f est contenu à gauche de x égale à 1. f est contenu à gauche de x égale à 1. وال f لل 1 بتساوي c plus d. وال f لل 1 بتساوي c plus d. بعوض هون بهيدا الاكسبرسيون، بعوض محل ال x 1. إذا f est contenu à gauche de x égale à 1 وعندي ال f لل 1 بتساوي c plus d. هل فينا نقول إنه f est contenu وخلاص؟ لا. لتكون ال f continue en x égale à 1 لازم تكون continue à gauche و continue à droite. شو بعد ناقصني لتكون ال f continue en x égale à 1؟ إذا pour que la fonction f soit contenue en x égale à 1, il faut que la fonction f soit contenue à droite de x égale à 1. إذا في عندي condition هون. Il faut que f soit contenue à droite de x égale à 1. à droite de x égale à 1. خلينا نترجمها كليميت. هيدي شو بتعني؟ شو بتعني f est contenu à droite de x égale à 1؟ هيدا بيعني انه الليميت lorsque x tend vers 1 plus لل f de x لازم يكون هيدا الليميت موجود وبيساوي f لل 1 اللي هي تيجال على c plus d.
إذا لازم يكون عندي هيدي الإيجاليتي لتكون الف اي كونتينيو à droite de x égale à 1 يعني لتكون كونتينيو en x égale à 1. خلينا نترجم هيدي الإيجاليتي من دون ليميت. خليني أجيب الليميت اللي بيطلع معي وأقول إنه لازم يكون بيساوي c plus d. إذا ليميت lorsque x tend vers 1 plus للاف دي x بدي آخذ أي إكسبرسيون من هودي الثلاثة. lorsque x tend vers 1 plus يعني بدي آخذ الليميت لل1 moins 1 sur x وشوف شو بيطلع بيساوي. فإذا الليميت للاف دي x lorsque x tend vers 1 plus بيساوي الليميت lorsque x tend vers 1 plus لل1 moins 1 sur x. بعوض محل ال x 1. طبعا هون ما عندي أي فورم انديترميني ولا أي شيء. دغري il suffit de remplacer x par 1 بيطلع معنا الليميت est égal à 0. بما انه الليميت طلع معي ايجال على 0 فاذا هيدا الليميت اللي طلع معي لازم يكون بيساوي c plus d. فاذا pour que la fonction f soit contenue en x égale à 1 pour avoir la continuité la fonction f en x égale à 1 في عندي condition طلعت هي c plus d égale à 1 عفوا c plus d est égal à 0. c plus d égale à 0 فيني اخليها هيك وفيني اقول انه هلا انه d égale à moins c. يعني بعدين إذا عندي شيء فيني أحط محل في دي فيني أحط محله موان سي دون لا سويت إذا بدي. فإذا طلع معي لحديت هلا إنه بي إيجال 0 والدي إيجال موان سي لحديت هلا بعدنا ما جبنا إلا بس فالور وحدة يعني هي الفالور للبي. بعدنا قصني الآ والسي والدي. هلا لنضمن الكونتينيتي للإف أون إكس إيجال 0 اي اون اكس ايجال ا 1 طلع معي انه لازم تكون البي ايجال 0 والدي ايجال موان سي. طبعا انا هودي كتبهم قدامي هلا لانتقل للصفحه اللي بعدها مشان ما ارجع رجوع دائما لورا. عندي هلا بدي لتكون الاف اي ديريفابل اون اكس ايجال 0 بنرجع بنعيد نفس الحكي. حارجع عيده كمان معد مره بالاكزرسيس 3. بما انه الاف عندها اكسبرسيون ا غوش دي 0 وعندها اون اكسبرسيون ا دروات دي 0 لتكون الاف اي ديريفابل اون 0 لازم يكون الليميت لوسك اكس تون فير 0 بلس لمين؟ للاف دي اكس موان اف دي 0 على اكس موان 0 بيساوي الليميت للاف دي اكس موان اف دي 0 على اكس موان 0. يعني لازم يكون الليميت للرابور اف دي اكس موان اف دي 0 على اكس موان 0 الليميت لهيدا الرابور لما اكس تون فير 0 بلس بيساوي الليميت لوسك اكس تون فير 0 موان. اذا هول الاثنين ليميت موجودين ساعتها طبعا موجودين ما بيكفي لازم يكونوا موجودين وبيساووا بعض. يعني لازم تكون الاف ديريفابل على غوش لازم تكون الاف ديريفابل à gauche de 0 ولازم تكون الاف ديريفابل à droite de 0 ولازم يكون الديريفي à gauche بتساوي الديريفي à droite. إذا الاف est dérivable en x égale à 0 si et seulement si limite lorsque x tend vers 0 plus للاف دي x moins f de 0 على x بتساوي الليميت lorsque x tend vers 0 moins للاف دي x moins f de 0 على x. هودي اثنين ليميت بيساووا بعض وبيساووا النومر فيني. إذا هيدا الليميت موجود هيدا بيعني إنه الفانكسيون f est dérivable à droite de 0. إذا هيدا الليميت موجود هيدا بيعني إنه الفانكسيون f est dérivable à gauche de 0. إذا هيدا الليميت موجود بيكون ال f dérivable à droite de 0. إذا هيدا الليميت موجود بيعني إنه f est dérivable à gauche de 0. وإذا هيدا الليميت بيساوي هيدا الليميت يعني dérivé à gauche بتساوي dérivé à droite donc la fonction f est dérivable en x égale à 0. فعندي deux limites à calculer. ليميت لل f de x moins f de 0 على x lorsque x tend vers 0 plus بدي أعرف شو بدي أعوض محل ال f de x وبدي أعرف شو بدي أعوض محل ال f للزيرو. أنا ال f للزيرو معي إياها ال f للزيرو معي إياها هي b. f للزيرو معي إياها b والb طلعت هي 0 فأنا حاطط قدامي هون إنه ال f للزيرو هي 0 مشان ما أنسى يعني. وال f de x شو بتساوي لما ال x أكبر من 0. كمان هون حاطط قدامي انه لما الاف دي اكس اكبر من 0 يعني لما بتكون الاكس بين الزيرو والان عندي الاف دي اكس بتساوي سي اكس او كاري بلس 2 اكس. سي اكس او كاري بلس 2 اكس بس ما الدي معي اياها الدي ايجال موان سي. اذا الاف دي اكس هي سي اكس او كاري بلس 2 اكس. جيت انا دغري استثمرت الفالور للدي اللي هو بيساوي موان سي. حطيت هون بدل بلس دي حطيت موان سي. والاف للزيرو معي اياها 0 فبيطلع معي الليميت لهيدا الرابور بدي اجيبه. طبعا هون مبين عندي انفورم انديترميني وحله سهل كتير اي سي في دي سمبليفي بار اكس بيطلع بيساوي الليميت لوس اكس تون فير 0 بلس بلس سي اكس موان سي كي est égal à موان سي. اذا دونك لا فونكسيون اف est dérivable
à droite de 0 و f prime plus en 0 بتساوي موان سي. من بعد ما اجيب هذا الليميت وبرهن انه هو موجود، ساعتها بقول انه اف دريفابل à droite de x égale à 0 و f prime plus en 0 بتساوي موان سي. هلا بنجيب الليميت للاف دي اكس مو اف دي 0 على اكس لو اكس تنفر 0 مو. هلا شو اللي بده يتغير؟ بده يتغير انه الاف دي اكس بدي اعرف شو بدي احط محلها. الاف دي 0 خلص ما هي معروفه الزيرو. هلا هون اللي بده يتغير بين هيدا وهيدا انه الاف دي اكس هي اللي عم تتغير. عم جيب الليميت لو اكس تنفر 0 مو بدي اشوف لما الاكس اصغر من 0 الاف دي اكس شو بتساوي؟ بتساوي ا اكس بلس بي، بتساوي الA x بلس B. بس ما البي معي اياها 0 فبيطلع معي انه الليميت لهيدا بيساوي الليميت لو x تنفر 0 مو 1 للA x على x كي تيجال AA، والليميت للA بيساوي A. هيدا بيعني شو؟ اذا هيدا الليميت موجود بيساوي A، هيدا بيعني انه الفونكسيون f ديريفابل à gauche دي 0 والديريفي à gauche بتساوي A، يعني f prime moins en A f prime moins en 0 بتساوي A، f prime à gauche دي 0 بتساوي A. هلا ليكون الفونكسيون اف ديريفا، هلا ما جبت الديريفي على دروات للزيرو وجبت الديريفي على غوش للزيرو، طلع معي انه هول اثنين ديريفي موجودين. طيب شو بدنا نطلع بنتيجه هلا كون كونكلوزيون؟ انه الاف ديريفابل اون زيرو اذا كان الديريفي على غوش بتساوي الديريفي على دروات، يعني اذا ا ايتيغال اكوا ا ايتيغال موان سي. اذا لحديت هلا صار عندي ثلاثه كونديسيون. انه اول شيء طلع معي بي ايجال زيرو خلصت منه، بعدين طلع معي دي ايجال موان سي بحطها قدام عيني، وهلا طلع معي او سي ايجال موان من هلا ورايح ما ححط سي، ححط محل السي موان ومحل الدي ححط موان سي. دغري كل شيء عم يطلع معي جديد فيني استخدم. هلا بدي ادرس الديريفابيليتي للاف اون اكس ايجال نفس الحكي. لتكون الاف ديريفابل اون اكس ايجال حسب الاكسبرسيون تاعت الاف، لانه الاف عندها اكسبرسيون اصغر من عندها اكسبرسيون لما الاكس اصغر من وعندها انوتر اكسبرسيون لما الاكس اكبر من فاذا هون مضطر لادرس الديريفابيليتي للاف اون اكس ايجال ادرس الديريفابيليتي ا دروات و ا غوش دي يعني لازم نجيب الليميت للاف دي اكس مو اف دي على اكس موان 1 لورسك اكس تنفر 1 بلس وكمان لورسك اكس تنفر 1 موان، وشوف اذا هود الاثنين ليميت موجودين واذا بيساووا بعض. إذا f est dérivable en x égale à 1 si et seulement si limite de f de x moins f de 1 على x moins 1 lorsque x tend vers 1 plus et lorsque x tend vers 1 moins هود الاثنين ليميت موجودين وبيساووا بعض. إذا موجودين وبيساووا بعض بتكون f est dérivable en x égale à 1. فإذا هلا بنجيب الليميت لل f de x moins f de 1 على x moins 1 lorsque x tend vers 1 moins. هلا أنا حاطط كمان الإكسبرسيون تاعت ال f de x قدامي على الورقة. بدي الاف للان معي اياها، الاف للان هي جبتها هي سي بلس دي والسي بلس دي هي 0. الاف للان هي سي بلس دي والسي بلس دي هي 0 لانه الدي ايجال موان سي، والاف دي اكس لما اكس اصغر من هي بتساوي لما اكس اصغر من هي سي اكس او كاري بلس دي اكس، هي سي اكس او كاري بلس 2 اكس، وانا حطيت محل دي اكس حطيت موان سي اكس لانه الدي معي اياها موان سي، والاف للان هي سي بلس 2. قلنا ليش السي بلس 2 هي 0 لانه الدي ايجال موان سي. اذا بيبقى معي بس ليميت لورسك اكس تنفر 1 موان للسي اكس او كاري موان سي اكس على اكس موان 1. سي اكس او كاري موان سي اكس مبين انه فيني اخذ اون فاكتور سي اكس، بياخذ السي اكس اون فاكتور. انا هون في شيء ناقص عندي سي اكس بس ما بيأثر لانه عم جيب الليميت لورسك اكس تنفر 1. اذا هون في عندي غلطه صغيره، بدي اخذ السي اكس اون فاكتور، فبيطلع معي هون بدل السي هون بده يطلع معي سي اكس بدل السي، سي بده يطلع معي سي اكس مضروبه باكس موان 1 على اكس موان 1. هلا لحسن الحظ انه عم جيب الليميت لما اكس تنفر هلا لانه ناسي الاكس ما حيتغير الجواب، بضل هو ذاته سي. هلا هو المفروض يطلع الليميت لورسك اكس تنفر موان للسي اكس، والليميت لورسك اكس تنفر موان للسي اكس كمان عم بتطلع سي. برجع بصلحها هاي بعدين. فاذا هلا هيدا شو بيعني؟ بيعني انه لا فونكسيون اف ديريفابل ا غوش دي اكس ايجال ا 1 والديريفي ا غوش للاف اون 1 بتساوي سي. شو بنرجع بنعمل لنختم؟ طلع معي هلا شيء، طلع ما معي شيء، طلع معي انه بس الاف ديريفابل ا غوش دي 1 وديريفي للاف ا غوش دي 1 بتساوي سي.
هلا بعد ناقصني شيء لاقدر اطلع الA والB والC والD، بعد ناقصني شيء قبل ما نختم. Limite de f de x lorsque x tend limite de f de x moins f de 1 على x moins 1 lorsque x tend vers 1 plus، بدي اشوفها شو بتساوي. بتساوي الليميت lorsque x tend vers 1 plus. طب ال f de x لما ال x اكبر من 1 قدامي هون على الورقه هي بتساوي 1 moins 1 sur x، مشان ما ارجع لورا هي 1 moins 1 sur x. والاف للان هي c plus d qui est égal à 0، فبيبقى معي هون 1 moins 1 sur x، 1 moins 1 sur x على x moins 1 lorsque x tend vers 1 plus. On réduit au même dénominateur، بيطلع معي x moins 1 على x كلها سوا على x moins 1، يعني بيطلع معي x moins 1 على x على x moins 1، يعني بيطلع معي x moins 1 sur x مضروبة ب x moins 1. بيطلع معي الليميت لل x moins 1 sur x moins 1، je simplifie par x moins 1، والليميت بيطلع معي لل 1 sur x بس لما x tend vers 1، يعني بيطلع بيساوي الليميت 1. فإذا هيدا بيعني انه f est dérivable à droite de x égale à 1 و f prime plus en 1 بتساوي 1. Pour que la fonction f soit dérivable en x égale à 1 لازم تكون الديريفي à gauche لل 1 بتساوي الديريفي à droite لل 1، يعني لازم يكون c بتساوي 1. طلع معي c بتساوي 1، طبعا اذا c بتساوي 1 يعني صارت الديريفي à gauche بتساوي الديريفي à droite واثنيناتهم سوا بيساووا 1، يعني بيطلع معي انه f prime لل 1 بتساوي 1. جبنا السي اللي هي 1، إذا السي هي إيجال à 1 يعني بيطلع معي إنه الدي إيجال à moins 1 والآ إيجال moins 1. هلا بننهي بهذا الإكزرسيس الأخير. عندي اف دي إكس كي إيجال à آ إكس بلس بي، سي إكس أصغر بتساوي 1، كمان هون بدي أسجلهم قدامي على الورقة مشان ما أنسى. اف دي إكس كي إيجال à آ إكس بلس بي، سي إكس أصغر بتساوي 1 وبتساوي آ إكس أو كاري بلس سي، سي إكس بين سي إكس بين الأكبر ستريكتومون من 1 وأصغر بتساوي 2، بتساوي دي إكس أو كاري، دي إكس أو كاري بلس 1 على إكس إذا كانت الإكس أكبر ستريكتومون من 2. طالب مني نفس الشيء مثل ما اشتغلنا بالإكزرسيس 2، مثل ما اشتغلنا بالإكزرسيس 1، إنه طالب مني يجيب الفالور للآ والبي والسي والدي pour que la fonction f soit dérivable en x égale à 1 et en x égale à 2. طيب هلا بدي دغري احكي عن الكونتينيوتي للاف en x égale à 1 وبرجع بنتقل للكونتينيوتي للاف en x égale à 2، برجع بنتقل للديريفابيليتي للاف en x égale à 1 وبختم بالديريفابيليتي للاف en x égale à 2. كل مرة عم يطلع معي كونديسيون على A والبي والسي والدي بحطها قدام عيني بسجلها على الورقة قدامي منشان ضلها قدام نظري لاستثمرها دغري استخدمها دغري دون لا سويت بكمالة هذا الاكزرسيس. هلا وين في ايجال على 1؟ في ايجال هون، معناتها الاف اي كونتينيو ا غوش دي 1 والاف لل1 بتساوي A بلس B. f est contenu à gauche de x égale à 1 والf لل1 بتساوي A plus B. Pour que la fonction f soit contenue en x égale à 1 il faut que la fonction f soit contenue à droite de x égale à 1. هذه الكونديسيون بنترجمها كليميت، يعني c'est-à-dire الليميت لل f de x lorsque x tend vers 1 plus بتساوي f لل1 بتساوي a plus b. بدي اشوف شو هو الكونديسيون على a plus b، يعني لازم اجيب الليميت. on cherche la limite لل f de x lorsque x tend vers 1 plus، بدي اعرف اي اكسبرسيون من هول ثلاثه بدي استخدم. ليميت lorsque x tend vers 1 plus لل f de x هي بتساوي الليميت لهاي لل a x au carré plus c، لانه x اكبر من a x tend vers 1 plus. والليميت طبعا ما عندي فورم ما عندي ترمينيه ولا اي شيء، عوض الاكس بقيمتها فبيطلع معي a plus c. فاذا pour que la fonction f soit contenue en x égale à 1 en x égale à 1 il faut que la fonction f soit contenue à droite de x égale à 1. il faut que la fonction f soit contenue à droite de x égale à 1، يعني c'est-à-dire limite لل f de x lorsque x tend vers 1 plus بتساوي f لل1 بتساوي a plus b، يعني الليميت اللي جبناه اللي هو a plus c بتساوي a plus b. فبيطلع معي انه a plus c لازم تكون بتساوي a plus b، فبيطلع معنا انه لازم تكون c تيجال a b. اذا من هلا ورايح عندي c تيجال a b، اذا c تيجال a b وين في عندي c ححط محلها b، برتاح من شيء اسمه c عوض محلها b. هلا بدي ادرس الكونتينيتي للاف اون اكس ايجال ا 2، بتطلع هون عندي ايجال من هالجهه، فاذا اف اي كونتينيو ا غوش دي اكس ايجال ا 2 والاف لل 2 بتساوي 4 ا بلس سي، اف لل 2 بتساوي 4 ا بلس سي.
فإذا pour que la fonction f soit contenue en x égale à 2, il faut que la fonction f soit contenue à droite de x égale à 2. C'est-à-dire الليميت للf de x lorsque x tend vers 2 plus بتساوي شو؟ بتساوي الf لل 2 اللي هي قد ايه؟ اللي هي 4a plus c. فإذا f est contenu à gauche de x égale à 2 et on a f لل 2 بتساوي 4a plus c. Pour que la fonction f soit contenue en x égale à 2, il faut que f soit contenu à droite de x égale à 2. بنترجمها هلا هيدي ككونديسيون. شو حتكون؟ شو حتعطينا؟ انه لازم يكون الليميت لل f de x lorsque x tend vers 2 plus est égal à f لل 2 qui est égal à 4a plus c. طيب بنجيب هذا الليميت وبنقول انه لازم يكون بيساوي 4a plus c. فاذا هلا بيطلع معي انه الليميت لل f de x lorsque x tend vers 2 plus لازم تكون بتساوي الليميت lorsque x tend vers 2 plus لمين؟ لل dx au carré plus 1 على x. ما عندي فورم انديترميني ولا اي شيء، كل اللي بعمله بعوض محل الاكس 2 فبيطلع معي 4 دي بلس 1 على 2. هيدا الليميت اللي جبناه لازم يكون بيساوي 4a بلس c. فاذا طلع معي هلا ان دوزيام كونديسيون هي شو؟ انه ال 4 دي بلس 1 على 2 لازم هيدا يكون بيساوي 4a بلس c. هلا لاضمن الكونتينيوتي للاف اون اكس ايجال ا 1 واضمن الكونتينيوتي للاف اون اكس ايجال ا 2 لازم يكون ال c ايجال ا b. لازم تكون ال 4a plus c est égal à 2d plus 1 demi. شو بنيجي بنعمل هلا؟ بدي طلع ال a وال b وال c وال d، بعدني لحديت هلا ما طلعت ولا وحده منهم. لتكون ال f est dérivable en x égale à 1 ولتكون ال f est dérivable en x égale à 2. صرنا عايدينهم كثير مرات هون. صرنا عايدينهم مرات كثير. بما انه عندي f une fonction عندها expression à gauche de 1 وعندها une autre expression à droite de 1. لتكون ال f dérivable en x égale à 1, en x égale à 1, il faut que la limite du rapport f de x moins f de 1 على x moins 1 lorsque x tend vers 1 plus ou lorsque x tend vers 1 moins هول الاثنين ليميت لازم يكونوا موجودين وبيساووا بعض. فإذا f est dérivable en x égale à 1 si et seulement si limite lorsque x tend vers 1 plus لل f de x moins f de 1 على x moins 1 بتساوي limite lorsque x tend vers 1 moins لل f de x moins f de 1 sur x moins 1. إذا هذا الليميت موجود بيعني إنه ال f est dérivable à droite de 1 والليميت اللي بيطلع معي بيكون هو بيساوي f prime plus en 1. وإذا هذا الليميت موجود هذا بيعني إنه ال f est dérivable à gauche de 1 والليميت اللي طلع معي بيساوي f prime moins en 1. وإذا f prime plus en 1 بتساوي f prime moins en 1 بتكون ال f est dérivable en x égale à 1. نجيب الليميت لل f de x moins f de 1 على x moins 1 lorsque x tend vers 1 plus. قدامي على الورقة لما x أكبر من 1 ال f de x شو بتساوي؟ ال f de x شو بتساوي؟ بتساوي a x au carré plus c. عم بتطلع على الورقة مش عم بتطلع على الإكران مشان ما أكون عم ضيع. والf للآن كمان هون عم بتطلع عندي على الورقة ال f للآن بتساوي a plus b. حطيت هون a plus b. هلا شو اللي معي ككونديسيون؟ عندي c والبي في ربط بيناتهم. عندي البي اتيجال على سي. اذا البي اتيجال على سي يعني هون بطل عندي سي وبطل عندي بي لانه سي بلس بي اتيجال على عفوا سي موان بي، لانه انا عندي على الورقه كاتب هون انه طلع معي البي اتيجال على سي. اذا البي اتيجال على سي يعني سي موان بي اتيجال على 0 بيبقى معي ا اكس او كاري موان ا على اكس موان زان. باخذ ال a اون فاكتور والاكس او كاري موان زان بعمل لها فاكتوريزاسيون. بياخذ ال a اون فاكتور وبيبقى معي فوق x au carré moins 1 بنعمل لها فاكتوريزاسيون x moins 1 x plus 1 je simplifie par x moins 1 بيطلع معي بس a فاكتور x plus 1 بجيب لها الليميت لما x tend vers 1 plus بيطلع بتساوي 2a. إذا مني غلطان بيطلع بتساوي 2a. طيب هيدا بيعني إنه la fonction f est dérivable à droite de 1 و f prime plus en 1 بتساوي 2a. f est dérivable à droite de 1 و f prime plus en 1 بتساوي 2a. On cherche هلا للليميت on cherche la limite lorsque x tend vers 1 moins لل f de x moins f de 1 على x moins 1. ال f de x بدي احط محلها والf للآن بعرف شو بدي احط محلها. ال f للآن هي a plus b مثل هون نفس الشيء. ال f de x هي اللي حتفرق هلا هون. ال f de x لما ال x أصغر من a هي بتساوي a x plus b. إذا c'est la limite lorsque x tend vers 1 moins لل a x plus b moins facteur a plus b على x moins 1.
هلا ال A بلس B، هلا ال B والموان B بيكنسلوا بعض. اوكي كتير حلو. ال B والموان B بيبقى معي A X موان A، بياخد ال A اون فاكتور، بيبقى معي X موان زان فوق، وعندي تحت X موان زان بيكنسلوا بعض، بيبقى معي بس A. عندي كان قلنا ال B والموان B بيكنسلوا بعض، بيبقى معي A X موان A، بياخدوا ال A اون فاكتور، بيبقى معي X موان زان فوق، X موان زان على X موان زان بيكنسلوا بعض، بيبقى معي بس A، والليميت لل A هو A. إذا اف ديريفابل ا جوش واف ديريفابل ا دروات، هل هيدا الشيء بيعني انه اف ديريفابل ا دروات دي ان واف ديريفابل ا جوش دي ان، هل هيدا الشيء بيعني انه اف ديريفابل اون ان؟ لا. ديريفابيليتي ا جوش والديريفابيليتي ا دروات ما بتعطيني انه اف ديريفابل الا اذا كانت دريفي ا جوش بتساوي دريفي ا دروات، الا اذا كانت الدريفي ا دروات بتساوي الدريفي ا جوش. يعني لازم يكون الدي ا بتساوي ا، دي ا بتساوي ا يعني بيعطيني ا ايتيكال ا 0. الحمد لله طلع معنا ا ايتيكال ا 0. اذا ال a ايتيكال ا 0 بدي اشوف هلا كيف بدي اطلع الباقيين البي والسي والدي. اذا اف اي ديريفابل اون اكس ايكال ا 2 ما حاعيد، مبيني شو لازم اكتب. امتين بتكون الاف اي ديريفابل اون اكس ايكال ا 2؟ برجع هلا ببلش بجيب اول ليميت. ليميت لوسك اكس تون فير 2 موان للاف دي اكس مو اف ل 2 على اكس موان 2 بدي اجيبها، بدي اشوف شو بدي احط محل الاف لاكس، وبدي اشوف شو بدي احط محل الاف ل 2. الاف ل 2 ما هي قدام عيني، هي جبتها او لا هي بتطلع بالاكسبرسيون، او انا جايبها سابقا الاف ل 2 بعتقد هي دي، هي 4 دي بلس 1 على 2 يمكن، والاف للاكس لما الاكس اصغر من 2 هي 4 ا بلس سي. عم بتطلع على الورقه اكيد. عفوا انا غلطت هون، قلت الاف للاكس لما اكس اصغر من 2، قلت شيء يمكن غلط. لما اكس اصغر من 2 الاف للاكس بتساوي ا اكس او كاري بلس سي. اذا هون هلا شو بده يصير؟ سي والموان سي بيكنسلوا بعض، بيبقى معي ا اكس او كاري موان 4 ا. ا اكس او كاري موان 4 ا بياخذ ال ا اون فاكتور، بيبقى معي اكس 2 موان 4، والاكس 2 موان 4 بعمل لها فاكتوريزاسيون اكس موان 2 اكس بلس 2. لحظة شوي. هلا فاذا بيطلع معي فوق لنشوف اذا في شيء مشكله ولا لا. فاذا انا عندي الليميت لو 6 تون فير 2 موا قلنا فوق عندي ا اكس موا اكس او كاري، اكس او كاري موان 2 اكس او كاري موان 4 بياخذ الا اون فاكتور، بياخذ الا اون فاكتور. هلا انا سوري عفوا هون عم بعمل لها فاكتوريزاسيون، عم بعمل لها كالكول، بس ناسي انا انه الا ايتيكال ا 0. يعني مش غلط، يعني انه كنت عم بقول شيء صح، انه هو اكس او كاري موان 4، بعمل فاكتوريزاسيون لاكس او كاري موان 4 بتعطيني اكس موان 2 اكس بلس 2. بس كل اللي عم بعمله صح بس انيتيل. ليش؟ لانه قلنا نحن بلس سي وموان سي بيكنسلوا بعض. عندي فوق اكس او كاري موان 4 جيت عوضت محل ال 0، يعني بيطلع معي فوق بالنيميراتور 0، بيطلع 0 على اكس موان 2، والزيرو على اكس موان 2 هي 0 قبل ما اجيب لها الليميت. يعني عندي الليميت للزيرو والليميت للزيرو هو 0. ما في فورم عندي ترميني هون، لانه اللي عم جيب له انا الليميت قبل ما اجيب له الليميت هو بالاساس 0. قبل ما اجيب له الليميت هو بالاساس 0. اذا عم جيب الليميت للزيرو ستيجال على 0. اذا دونك شو بيعني هيدا؟ بيعني انه اف اي ديريفابل ا جوش دي اكس ايجال ا 2، اف اي ديريفابل ا جوش دي اكس ايجال ا 2 واف بريم موان اون 2 بتساوي 0. ننهي بجيب الليميت للاف دي اكس موان اف ل 2 على اكس موان 2 لوس اكس تون فير 2 بلس الي تيجال اكوا. بعوض محل الاف دي اكس ايمتى دي اكس او كاري بلس 1 على اكس موان 4 ا بلس سي على اكس موان 2. عوضت الاف دي اكس بقيمتها وعوضت الاف 2 بقيمتها. هلا الا بتساوي عفوا الا بتساوي 0. هلا ا بتساوي 0، وهلا دي اكس او كاري بلس 1 على اكس بدي اخليها مثل ما هي. هلا برجع بتذكر هيدي الاي ايجال 0 عندي موان سي. في فورمول عندي قدامي انا قدام عيني على الورقه كاتبه، في فورمول عفوا في عندي فورمول على جنب كاتبه هو 4 دي بلس 1 على 2 اتيجال 4 ا بلس سي، وال 4 ا هي 0، يعني بيطلع معي السي هي استنادا لفورمول جبته سابق، يعني السي هي 4 دي بلس 1 على 2. فجيت هون محل السي اللي هون
عوضت محلها 4D plus 1 على 2. 4D plus 1 على 2 اللي هي سي 2D plus 1 demi. مظبوط. هيدي إذا برجع بكتبها حتطلع هي بالفعل 4D plus 1 على 2. هلا شو اللي بدي أعمله هون؟ بدي يفو ريدوير أو مام دينوميناتور. هلا يا ريتني حاططها 4D plus 1 كان أسهل لي. 4D plus 1 على 2 بعمل مام دينوميناتور. هلا بعمل مام دينوميناتور منا صعبة. يعني هون 4D plus 1 مضروبة ب x حيطلع معي dx au carré حيطلع معي 2 من بعد ما أعمل ريدكسيون مام دينوميناتور حيطلع معي 2 dx au carré plus 2 moins 4D plus 1 كلها سوا مضروبة ب x مقسومين كلهم سوا لأنه هون صار عندي الدينوميناتور الجديد هو 2x بنزله لتحت قدام الإكس موان 2 يعني بصير عندي تحت 2x مضروبة بإكس موان 2 فوق أكيد من بعد ما رتبناهم إذا ماني غلطان بيطلع 2dx au carré هاي. طيب مش أنتوا عم تقولوا عندكم فورم انديترميني لما الإكس تون فير 2 يعني أنتوا هون عندكم إكس موان 2 بدكم تتخلصوا منها. عندكم إكس موان 2 بدكم تتخلصوا منها. هلا بدي أعمل فاكتوريزاسيون للي فوق أكيد ما حأشتغل على الدلتا يعني. بدي اعمل فاكتوريزاسيون بدي اطلع فاكتور اكس موان 2 ما حيشتغل على الدلتا وهون اذا بجمع الكوفيسيون ما بعتقد بيطلع معي زيرو وحتى نقصت هاي ناقص هاي ا موان بي بلس سي ما بتطلع ايجال زيرو والا بلس بي بلس سي ما بتطلع ايجال زيرو. بدي اعتمد على الفنيات بدي ارجع اعيد ترتيب هاي رح اظهر الاكس موان 2 شو بيجي باخذ مثلا قدام عيني 2 اكس او كاري موان 4 دي بلس 1 فوا اكس بلس 2 شو بيجي باخذ 2 اكس او كاري مع مين؟ مع الموان 4 دي اكس وعندي موان اكس. لاحظوا اذا فكيتوها هاي بيطلع معكم موان اكس بلس 2 ما انتم عم تفتشوا على اكس موان 2 يعني عم تفتشوا على اكس موان 2 من اللي فوق. فانا بيجي هيدي بكتبها 4 دي موان 4 دي اكس باخذها مع دي 2 اكس او كاري والموان اكس بلس 2 باخذهم مع بعض يعني بدي افرطها 4 دي 2 اكس او كاري مع الموان 4 دي اكس برجع الموان اكس باخذها مع ال2 هذا اللي عملته. الكاتر كان عندي انا هون برجع شوي لورا لشوف شو كان عندي 2 دي اكس او كاري موان 4 دي اكس في شيء مشترك بين ال 2 اكس او كاري والموان 4 دي اكس هو بعتقد 2 دي اكس. لما باخذ ال 2 دي اكس بيبقى معي هون اكس ومن هيدي بيبقى موان 2 فاذا هيدا اللي عملناه هون 2 اكس موان 2 2 اكس مضروب باكس موان 2 موان اكس بلس 2 برجع باخذ اكس موان 2 اون فاكتور وبختزل باكس موان 2 بيطلع معنا انه هيدا الليميت بيساوي 4 دي موان 1 على 4 فاذا اف ديريفابل ا دروات دي اكس ايجال 2 والديريفي ا دروات دي اكس ايجال 2 بتساوي دي موان 1 كار. هيدا لازم يكون بيساوي 0 يعني بيطلع معي دي ايجال 1 كار بيطلع معي دي ايجال 1 كار بعوضها بقيمتها بالريلاسيون اللي معنا هن سابقا. بيطلع معي السي بتساوي مو انديمي والبي ايجال مو انديمي وانا عندي السي بيعني الار ايجال 0.